اويلي. ولا ما كايناش كتفرجي وكيعجبوك les vidéos ديال الياس المالكي؟ كيضحكك الياس المالكي؟ ما كاينش شي حد كيضحكني قد ويلي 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 ويلي، كنضحك ها. الياس المالكي، et كنحترمو بزاف لانه انا والله تا كنحترمك. هاد المرات كنتفرج فيه، كيدير الخير، هو انسان محترم وكيدير الخير بزاف، وكيعجبني داكشي اللي كيدير، وانا صعيب. ابنك بطل مصر، بطل مصر ده ايه؟ بطل الدنيا دي كلها. الواحد يضحكني، صعيب نضحك، ولكن فاش كنتفرج في الياس vraiment كيضحكني ب la spontanéité ديالو. بتلقى. كتموت عليا، كنموت انا. الله يرضي عليكم. السيدة راه ممثلة صاحبي، خدامة ممثلة، قربنا صاحبي شنو والله اخويا، انا اللي بغاتني بغيتها. انا اقسم بالله، انا راه اي دريه كنقولها في العالم باثري، اي بنت بغاتني بغيتها. انا باغي نحب ولكن خاصني نلقى. انا راه انا كنموت عليهم، ولكن اخويا خاص يموتوا عليا ونموت عليهم. بلاتي. الايام غدارة. انت مالو عارف هاد الاغنيه؟ راه ما عارفاش، ترى ما عارفاش، ترى طلعت لي الاولى في دوك ديال الفيسبوك. بالي وخليتينا مرة كليتي. الكآبة راه حتى اللي باك تاكل في اللوبيا على الصباح والحوت والكآبة، حتى حنا والله ما والله ما واكل 45 يوم بالرب. بالي ودبالت النوارة. كيف طرب باللوبيا اخويا ومعلقة وقال لك دبالت النوارة والحوت. بالي بالي راكي شوف مولانا. واخا الدمع يسالي. حوتة مشات براسها، مشات بكلامارها، مشات بكفاشاتها، مشات بشوكها، مشات برجليها، بعينيها، وما تدوز مع اللوبيا. ça va pas، ماشي ça va pas، ماشي كيرفس هذا. هذا راه كي، اش نقول لك بواحد اللغة ربما ما تفهموهاش، هذا راه داير الخلطلط.